النجم اسكندراني هو نجمنا المطرب والملحن الفنان الكبير الأستاذ إبراهيم عبد الشفيع، رائد من رواد الفن السكندري الأصيل. عيش اسكندرية في كل حرف غناه، في لهجته وصوته، وفي كل نغمة حسيناه وحبيناه. اتولد مطربنا الكبير وموسيقارنا الأستاذ إبراهيم عبد الشفيع في اسكندرية سنة 1936، ومع افتتاح إذاعتها سنة 1954 تم اعتماده كمطرب وبعدها كملحن على إيد الإذاعي الكبير حافظ عبد الوهاب، مؤسس إذاعتنا العريقة إذاعة اسكندرية. يا مرسي يا ابو العباس مزاج يا سيدي النبات، الله بيصونك يا بلدنا يا غالية وتراب البال. شله يا مرسي يا ابو العباس مزاج يا سيدي النبات، الله بيصونك يا بلدنا يا غالية وتراب البال. اسكندرية يا ام الخفة عالبحر ضابية بتتراح، هات الشباب في الدفاح ويلا بينا عالملاحة، ويلا بينا ملاحة، ويلا بينا ملاحة، ويلا بينا ملاحة، ويلا بينا. شله يا مرسي يا ابو العباس نداك يا سيدي الأباري، الله يصونك يا بلدنا يا غالية وتراب الداري. اسكندرية يا ام الخفة عالبحر ضابية بتتلاحة، هات الشباب اللي الدفاح ويلا بينا عالملاحة، ويلا بينا ملاحة، ويلا بينا يلا بينا. غنى إبراهيم عبد الشفيع وهو في سن صغير جدا، لكن أول أغانيه الخاصة بيه كانت وهو عنده 18 سنة، وكانت أغنية يا مروح بالسلامة من ألحان محمد الحمائي، وغناها مع افتتاح إذاعة اسكندرية سنة 54. لكن أحب أغانيه لقلبه واللي دايما كان بيرددها في كل المناسبات أغنية حكاية عاشق، أو زي ما بيحب يسميها وإحنا كمان كاسكندرانية بنسميها معاه أول دخولنا الجنينة. دخولنا الجنينة تنهيد الياسمين، والقمر حنا اشتكى والوجه قدامين، أول دخولنا الجنينة تنهيد الياسمين، والقمر حنا اشتكى والورد قلبين، والكل قال افتحوا للعاشق المسكين، للعاشق المسكين. عاشق من سنة وشوية وقلبه نقام الصبايا صبية، الواد عاشق من سنة وشوية وقلبه نقام الصبايا صبية، وكل أمله البت تبقى نصيبه في ليلة فيها كوبايات وصينية، وكل أمله البت تبقى نصيبه في ليلة فيها كوبايات وصينية. الواد عاشق من سنة وشوية وقلبه نقام الصبايا صبية، الواد عاشق من سنة وشوية وقلبه نقام الصبايا صبية، وكل أمله البت تبقى نصيبه في
ليلة فيها كوبايات وصينية، وكل أمله البت تبقى نصيبه. في ليلة فيها كوبايات وصينية، وينوروله بشمعة بيضة، وينوروله أو يزرطوله بليلة بيضة، أو ينوروله بشمعة بيضة، وينوروله أو يزرطوله بليلة بيضة. وراح طلب وابداها شاف أهلها مسكين، ومنين يجيب مهرها ما هو الواد المسكين. وراح طلب وابداها شاف أهلها مسكين، ومنين يجيب مهرها ما هو الولد مسكين. عشان كده حاله كان صعبان على الياسمين. فناننا القدير إبراهيم عبد الشفيع كان له لون غنائي خاص بيه، اتميزت ألحانه بسمات خاصة جدا. يعني هنلاقي الإيقاع عنصر مهم جدا في موسيقى إبراهيم عبد الشفيع، والأكورديون آلة مهمة جدا في أغانيه. من أجمل ما تميز بيه مطربنا الكبير إنه كان بيهتم جدا بالركوز على الحروف، فكان بيدي كل حرف بيغنيه حقه، وضوح ونغمة صوتية للحرف بالإضافة للنغمة الموسيقية للحن. علشان كده بدون حسابات معقدة لما بنستمع لغنى إبراهيم عبد الشفيع بتحس بأنه منطلق، وأنه بيقفز على كل الحواجز وبيكسر كل القيود. ما تملكش غير أنك تنطلق معاه بروحك ومشاعرك وتحس بالمتعة والراحة. اهتم كمان إبراهيم عبد الشفيع باختيار الكلمة الشعبية الراقية واللحن الشعبي الرومانسي، كلها سمات بيتفرد بيها مطربنا الموسيقار إبراهيم عبد الشفيع. اللي انت زي القمر ومنورة حي، غاب من كسوف القمر أول ما بان ضايل، أول ما والله يا حلوة زمان يا وردة من بستان، والله يا حلوة زمان يا وردة من بستان. أهلا يا غصن البان، أهلا يا غصن البان، يا سكرة يا سكرة يا سكرة ازيك ياللي انت زي القمر. بمصاحبة المخرج الإذاعي الكبير محمود شركس اتنقل نجمنا القدير إبراهيم عبد الشفيع للقاهرة، وتم اعتماده كمطرب ثم ملحن سنة 1967 في إذاعة وتلفزيون القاهرة على إيد الموسيقار الكبير مدحت عاصم مستشار الموسيقى والغناء في ذلك الوقت. وكانت أول أعماله الغنائية هي خماسية عابر سبيل، أشعار عبد الرحيم منصور وألحان عبد العزيز محمود. وتوالت بعد كده الصور الغنائية والأغاني المنفردة والأغاني المصورة للتلفزيون، ورحلة طويلة من الإبداع.
من بين هذه الأغنيات يا حلوة، يا أم الطرحة، يا مصر ألف سلام، وحشاني صبية، العاشقين، بياع الورد، أسمر، جهاد. جهاد كم ألف عام وخالد للأبد علشان كلمة سلام تعلى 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 وتملى البلد. جهاد كم ألف عام. شوف الخطوة الفتية فوق الأرض العافية، بالعزم وبالإرادة شدت قلبي وعينيا، حلفة تمحي الظلام. والله هو السند علشان كلمة سلام. تعالى وتملى البلد. جهاد كم ألف عام. الفنان الكبير إبراهيم عبد الشفيع ما كانش مجرد مطرب بيتمتع بصوت حلو، لكنه كمان كان ملحن قدير، لحن لنفسه معظم أغانيه ولحن لغيره كتير من المطربين والمطربات الكبار. لحن للفنان محمد العزبي أغنية اليوم الجديد، ولمحمد رشدي سألوني يا مصر، ولأحمد سامي جمال الصبح في عينيا، والماهر العطار طبع الأخ الأكبر، والسمير الإسكندراني اسبقوا الأيام. لحن كمان لكريم محمود شال الحليوة، والليلى نظمي ما تحبش بعدنا. لحن لعايدة الشاعر زفة فرح، ولإيمان الطوخي يا حمام البرج يا طاير. لحن لمحمد ثروت لعب الهوى. لحن له كمان نويت أحج وازور. كمان لحن لأحمد إبراهيم مستحيل، ولحن له مع كل سحور. لحن لنجمنا عمر فتحي بتغضبي ليه. لحن لرامي خطاب سحر العيون. وما ننساش أغنيته الجميلة للمطرب الشعبي أحمد عدوية يتعبني خليك على راحتك، واللي اتغنت في فيلم ممنوع للطلبة، كان إنتاج سنة 1984، ومن بطولة سمير صبري ومها أبو عوف وشويكار. النجم اسكندراني. أولا غربتي ويا عيني على الأغراب، والتانية شكوتي يحكي لكوا عنها الغاب، والتالتة رجعتي للأهل والأحباب، والتالتة رجعتي للأهل والأحباب. سنة وحنين صحيني ولا قدرت صبري يهديني، يا نسيم تربية وعديني على بر حبايبي وراسيني. سنة وحنين صحيني ولا قدرت صبري يهديني، يا نسيم تربية وعديني على بر حبايبي وراسيني. ده مرار البعد معطشني وحلاوة القرب بترويني، ده مرار البعد معطشني وحلاوة القرب بترويني. وحشاني صبية بتسقيني لو اقول عطشان، وتقدم خيرها وتديني لو قلت كمان. وحشاني صبية بتسقيني لو اقول عطشان، وتقدم خيرها وتديني لو قلت كمان. على بابها النخل اللي جريده في الهوى بيميل،
خلال رحلة طويلة من الأعمال الغنائية الناجحة شاركوا فرق عمل كبيرة وعظيمة من المؤلفين والملحنين. من بين المؤلفين اللي عملوا مع المطرب الكبير إبراهيم عبد الشفيع عبد الفتاح مصطفى، فتحي قورة، عبد الرحيم منصور، سمير الطائر، محمد زكي الملاح، كمال عمار، صلاح محمد علي، وغيرهم كتير من أهم الشعراء. وكمان الملحنين لحن له محمود الشريف، فؤاد حلمي، عبد العزيز محمود، جلال حرب، سامي الغندور، محمد عمر، محمد أبيل، محمد غنيم، وغيرهم كتير من الملحنين الكبار. قد لمتنا الكبيرة للعمل ساعة الأداء، قد لمتنا الكبيرة للعمل ساعة الأداء، عدى حبات السنابل في العيدان، قد ضحكة شمسنا فوق الجناين، قد نور السد في الريف والمداين، قد كل اللي في ايدينا من صلابة وفي قلوبنا من صبابة، والحكاوي عالربابة. شغل الفنان إبراهيم عبد الشفيع أكتر من منصب، من بينها عضوية مجلس إدارة نقابة المهن الموسيقية بالقاهرة لمدة 3 دورات متتالية في عهد النقيب المايسترو أحمد فؤاد حسن، وكان عضو بمجلس إدارة جمعية المؤلفين والملحنين والناشرين لمدة 2 دورتين أيام الموسيقار محمد الموجي والشاعر الغنائي والإذاعي عمر بطيشة، وكان عضو بلجنة الاستماع باتحاد الإذاعة والتلفزيون، وعضو بمجلس إدارة المعهد العالي للموسيقى العربية لمدة 2 دورتين أيام الموسيقار أحمد شفيق أبو عوف. يا عين صل على النبي، يا عين صل على النبي، يا عين صل على النبي. عربية البت العربية الحلوة البيضة الهلالية، عربية البت العربية الحلوة البيضة الهلالية، والتفاحتين اللي بخدك عيني برد عليهم يا صبية، ويا عين صل على النبي، يا عين صل على النبي، يا عين صل على النبي. غزلان عيونها الغزلاني واخداني، وعلى فين واخداني، غزلان عيونها الغزلاني واخداني، وعلى فين واخداني، من تحت رمشي بشوف جنة، والجنة مليانة أغاني، من تحت رمشي بشوف جنة، والجنة مليانة أغاني، ياما فات على عيني وفات ياما، كم نظرة وعدتم بسلامة، ياما فات على عيني وفات ياما، كم نظرة وعدتم بسلامة.
خلال مشوار حياته الفني الطويل حصد مبدعنا القدير الفنان إبراهيم عبد الشفيع العديد من الجوائز، ونال أوجه تكريم عديدة، من بينها تكريم وزير الثقافة السابق دكتور محمد صابر عرب، ورئيسة دار الأوبرا المصرية السابقة في ذلك الوقت دكتورة إيناس عبد الدايم، أثناء مهرجان الأغنية للموسيقى العربية بدار الأوبرا المصرية على مسرح سيد درويش خلال فعاليات المهرجان في دورته السابعة. وتم تكريمه أيضا من خلال جمعية فناني ومبدعي الإسكندرية برئاسة المهندس عوف همام. كرمه كمان محافظ اسكندرية السابق أسامة الفولي لما أطلق اسمه على أحد شوارع منطقة سموحة، وتكرم كمان بإطلاق اسمه على مسرح قصر ثقافة الشاطبي. وكرمته مؤسسة اليوم للإعلام من خلال جريدة أسرار المشاهير في حفلها الأول في مدينة الإسكندرية، وتسلمت درع التكريم ابنته الإعلامية عبير عبد الشفيع شقيقة نجم الإعلام الرياضي خالد عبد الشفيع، علشان يكون ده التكريم الأخير في حياته، لأنه رحل بعدها بشهور قليلة في 3 نوفمبر سنة 2022، علشان يبقى التكريم الأكبر الدائم والخالد هو حب الجماهير اللي حبت صوت إبراهيم عبد الشفيع، وحبت إنسانية إبراهيم عبد الشفيع ونغماته وإحساسه وصدقه وبساطته وحبه لكل اسكندراني ولكل مصري. وداعا إبراهيم عبد الشفيع، وحتفضل دايما في قلوب كل الجماهير من خلال فنك وإنسانيتك. رجالة بلدي العين شالة، بلدي الرجالة العين شالة، بلدي الرجالة